moteur à cycle à 4 temps, seule la détente est un temps moteur. Ce temps moteur est provoqué par une élévation de pression due à la combustion. La combustion est une réaction entre un comburant et un carburant permettant de récupérer de l'énergie. إذا في محرك رباعي الأشواط موتور على 4 طون كيكون الزمن ديال التمدد يعني التروازيام طون هو لو طون موتور. كاين عندنا الزمن الاول لادميسيون الكونزور دي طونت في ليسونس ليكسبلوزيون دي طونت، والزمن الرابع ختامي هو ليشابمون. اذا كيقول لك زمن المحرك الحقيقي يعني الزمن ديال الديماراج ديال المحرك كي كان موتور ايسونس او موتور ديزل هو الزمن الثالث، يعني الوقت ديال الانفجار. طبعا اللي الطاقه الكالوريفيكيه اللي كانت اللي هي المازوت ايسونس تحولت لغازيه، ولكن من بعد ولات الطاقه ولات عندنا عافيه هي اللي كتضغط لينا على البيستون وكيدور لينا لابيل والفيلبروكان والفولا موتور كيديمار لينا الموتور. اذا الزمن الثالث هو لو طون موتور. اذا هذا الزمن باش كيتعرف عن طريق ارتفاع الضغط ملي كيجي جراء الانفجار اللي كيوقع، والانفجار كيوقع في لي سيلندر داخل لي سيلندر لي شامبر دو كومبيسيون غرف الاحتراق اللي هما هادو او لي سيلندر. Dans un moteur, le comburant utilisé est l'air ambiant. L'air est composé des gaz suivants, l'azote pour 79% et l'oxygène pour 20%. Le pourcentage restant est constitué de gaz rares. إذا المكون الأول اللي كتحتاجو السيارة أو محرك السيارة باش يلا يشتغل هو الكومبيرون أو لير أمبيون، بمعنى بالدارجة هو الهواء المحيط، الهواء اللي كيحيط بالكون والكرة الأرضية اللي كنعيشو به حنا كإنسان وكيعيشو به كذلك النباتات والحيوانات. فضروري توفر الهواء بالنسبة لهاد المكونات الثلاثة. كذلك محرك السيارة باش يديماري لابد ليه من توفر الهواء. هاد لير أمبيون أو الكومبيرون كيتكون ثلاثة مكونات نعقلو عليها اللي هو النيتروجين، بالفرنسية كيتسمى الأزوت، بالعربية هو النيتروجين. الرمز ديالو هو N2، عنده N2، والكمية ديال التواجد ديالو في الهواء ككل في التركيبة الكيميائية هو 76%. المكون الثاني في الهواء اللي هو الأكسجين. الأكسجين الرمز ديالو O2 والنسبة ديال التواجد ديالو هي 20%. بقى لنا من 100% 1%. هاد 1% هي خاصة بالغازات النادرة. إذا الهواء عبارة عن ثلاث مكونات اللي هي النيتروجين الأزوت، اللي هي الأكسجين وهي غازات نادرة دي غاز غار. هذا هو المكون باش كيشتغل كي قلنا المحرك ديال الموتور ايسونس او ديال السيارة ديال الديازل يعني الغازوال. Le carburant est un mélange d'hydrocarbures. Les hydrocarbures sont composés de deux éléments, l'hydrogène et le carbone. إذا هضرنا على الوقود، دابا نهضروا على الهواء، دابا نهضروا على لا كاربيراسيون. كاربيراسيون اللي هي الكربانة أو الوقود، الطاقة اللي كنقصدو بها الطاقة ديال المازوت ديال ليسونس. عندهم محرك ليسونس فيه مكونات اللي غنطرقوا لها. المكون الأول اللي هو الاتش سي يعني الميلونج ديال الهيدروجين مع الكربون. اش هي الهيدروجين ذرة وحدة، والكربون أو ذرة وحدة ديال الكربون كتخلط مع جوج ذرات ديال الهيدروجين، هما هادو غنشوفوهم دابا. إذا هذا هو المكون ديال الكاربيراسيون الأول. ليسونس أو المازوت ضروري لي من الهيدروجين والكربون. المكون الثاني في ليسونس L'indice d'octane est une caractéristique représentative de la qualité du carburant. Un carburant avec un indice d'octane trop faible s'enflammera lors de la compression et avant l'allumage de la bougie. La combustion n'est pas maîtrisée. Un carburant avec un indice d'octane correct s'enflammera lors de l'allumage de la bougie. La combustion est alors maîtrisée. المكون الثاني دابا Cet indice détermine la facilité plus ou moins grande du carburant à s'auto-enflammer. Il convient de respecter les préconisations du constructeur. إذا المكون الثاني والأساسي في الوقود من بعد الأش الهيدروجين والكربون في ليسونس عندنا مكون اللي كيتسمى الانديس دوكتان. اشنا هو هذا لوكتان؟ لوكتان هي الروح اللي كتكون في التكرير ديال البترول ديال ليسونس، يعني في الرافيناج ديالو. اذا كنشوفوا هنا واحد البورسونتاج في لا شامبر دو كومبيسيون كنشوفوا 89،
95 98 وعطينا واحد لا فلام واحد الشعله. اذا قد ما كان البورسونتاج التكرير ديال البترول طالع نسبه كبيره قد ما كيكون الاحتراق مزيان. اذا هذا كيرجع للجوده، كيأكد لنا على ان الجوده ديال ليسونس كتكون مزيانه قد ما كانت النسبه ديال الاوكتان طالعه مزيانه. Il existe deux grands types de carburant, le carburant plombé et le carburant sans plomb. Cliquez sur la pastille bleue pour voir les caractéristiques du carburant plombé. عندنا في الصوره جوج ديال الاليستراسيون، جوج ديال النماذج. عندنا النموذج الاول هو هذا الكاربيرون زائد هاد الماده اللي غنشوفوها، وعندنا السياره وعطينا واحد لي شابمون هنايا وعطينا واحد الدوره بالاحمر يعني خطر. الجانب الثاني على اليمين عندنا نفس القضيه، تزويد ديال الوقود زائد هاد اللون الاخضر غنعرفو شنو هو. عندنا السياره وعندنا لي شابمون وعطينا الاخضر يعني البيئه، مراعي البيئه. غنشوفو علاش. Le plomb présent dans le supercarburant a deux fonctions: augmenter l'indice d'octane et lubrifier les soupapes d'échappement. Le plomb a maintenant été remplacé par un additif au potassium qui assure les mêmes fonctions tout en étant moins nocif. Cliquez sur la pastille verte pour voir les caractéristiques du carburant sans plomb. اذا هاد المحرك الاول اللي كان كيستعمل لنا البلومب هو الرصاص ولا رصاص. كنا كنمشيو لي ستاسيون كتلقى افيك بلومب و سون بلومب. اكتيالمون دابا حاليا ما بقاش البلومب، تحيدوه من لي ستاسيون عندنا في المغرب. اذا هنا كيقول لك كاين جوج انواع، السياره اللي كتستعمل الوقود بالبلومب. البلومب مزيان بالنسبه للمحرك ديال ليسونس، كيعطينا انفجار قوي مزيان، ولكن الاشكال اللي كاين فيه هو انه كيعطي التلوث. اذا كان هو كيزيد لنا لي سوباب دي شابمون مزيان كيزيدهم، ولكن كيعطينا التلوث. اذا عوضوه حاليا الشركه ديال الوقود في المغرب وخارج المغرب، عوضوه بواحد الوقود لي سون بلومب بدون رصاص، هو هذا اللي غنشوفوه. Le carburant sans plomb utilise d'autres additifs afin d'obtenir un indice d'octane suffisant. Tous les véhicules dotés d'un pot catalytique doivent utiliser du carburant sans plomb. Les véhicules sans pot catalytique, mais dont les soupapes sont en acier, peuvent également utiliser ce type de carburant. فوالا سمعتوا الملاحظه اللي ديالت. ثاني حاجه قلنا هذا البلومب ضرب بالبيئه. اذا اش دار تم التعويض ديالو بواحد الماده كتسمى البوتاسيوم، ودابا كيأكدوا على انه اي سياره جديده اللي مزوده واحد البو كاتاليتيك هو هذا، او الفلتر ابارتيكيل الفاب، المازوت كنقول ليه فاب، فلتر ابارتيكيل في ليسونس كنقول ليه الكاتاليزور او البو كاتاليتيك. كاع السيارات المزوده بهاد الخاصيات جوجهم خاصها تستعمل لنا واحد الوقود بدون رصاص ضروري. علاش؟ لان داك الرصاص غيمشي في البو كاتاليتيك هنايا وغيسد لنا هاد الشهده هادي وغيخنق لنا المحرك، وغنوليو نضطروا اننا نديروا واحد العمليه ديال نحيدوا داك الكولماطاج، داك الانسدادات اللي كاينين في القنوات ديال لي شابمون في البو كاتاليتيك خاصنا نحيدوه، وكتعطينا ضعف ديال العزم، يعني الطوموبيله كتفشل لينا بهذا المعنى. Le mélange carburé doit répondre à trois exigences afin de permettre une combustion la plus complète possible. Pour être combustible, le mélange air-essence doit être gazeux. En effet, l'essence à l'état liquide brûle difficilement. La pulvérisation par l'injecteur permet de faire passer l'essence à l'état gazeux. فوالا كنشوفوا هنايا الانجيكتور الوقت اللي كيرش لينا ليسونس، كنشوفوا هنايا نقاطين متصولين، ما يجي فين رشهم حتى كيتجزئوا. هذه هي اللي كتسمى التشطير او البولفيريزاسيون، يعني كنشدوا ليسونس وكنحولوه من سائل لغازي، يعني نقيطات رقاق. هذا علاش؟ باش يتم الاحتراق ديالو، خاصو يتحول من حاله سائله لحاله غازيه باش غادي يتم الاحتراق ديالو. داكوغ. اذا هذا المصطلح كيتسمى لا بولفيريزاسيون، هو الرش بزخات رقيقه بواحد النقيطات رقاق، هما هادو اللي كنشوفو هنا. معروف على ان ليسونس سهل وقابل للاحتراق بخلاف المازوت اللي مزيت. اذا ليسونس قابل للاحتراق. Un mélange homogène est un mélange dont la composition est identique en tout point. L'homogénéité du mélange influence la rapidité et la qualité de la combustion.
هاد الصوره كنشوفوا جوج صور تاني. كنشوفوا الصوره الفوقانيه هي هادي والصوره التحتانيه هادي. ولا لاحظتوا مزيان كنشوفوا هنا هاد الخليط ما بين اللير والكاربيرون. هنايا اللير هو بالخضر والكاربيرون بالصفر او الذهبي. هنا مفرق ماشي هوموجين، يعني ماشي متجانس. والنتيجه انه كيعطينا قوه ديال انفجار او حراره اللي صغيره، بخلاف انه الا تخلطنا مزيان كانت واحد لوموجينيتي، واحد التجانس ما بين الهواء، الجزيئات ديال الهواء بالازرق والجزيئات ديال الكربون بالصفر، كيعطينا واحد لافلام، واحد الشعله كبيره، وكنستافدوا من هذا الوقود. اذا الاختلاط ديال الوقود مع الهواء ضروري يتم بواحد الشكل كبير باش يعطينا انفجار مزيان. Le dosage idéal correspond à un mélange de 1 g de carburant pour 14,8 g d'air. Dans ces conditions, la totalité de l'essence et de l'air est utilisée pour la combustion. À l'inverse, un excès d'air trop important ne permet plus d'assurer une combustion. La combustion est également impossible dans le cas d'un excès d'essence. هنا كيوريونا الفونكسيونمون ديال الموتور. كيقول لك ضروري باش يكون واحد الاختلاط ديال الهواء والوقود بواحد الطريقه مثاليه. خاص نحصلوا على واحد الجرعه مثاليه. هذه الجرعه المثاليه ديال الفونكسيونمون ديال الموتور هي رقم واحد، ها هي الدوزاج اي الخليط او الجرعه ايديال مثاليه، هي 1 ملغ ديال ليسونس كتخلط مع 14.8 ملغ ديال الهواء. هذا الديماراج في الغالونتي، يعني اقل نسبه باش يديماري الموتور هي هذه. وعندنا واحد لابلاج، واحد البحر كنشوفوا على اليمين وعلى اليسار، وكنلقى واحد العلامه ديال ستوب على اليسار 1/22، وكنلقاو كذلك علامه على اليمين 1/4.5. اش كيقصدوا بها؟ نسبه الوقود هنا هي واحد، كتبقى واحد واحد واحد، ولكن النسبه اللي كتغير هي الهواء. هنا 22 14.8 4.5. المعنى ديالها ان هنايا الاستهلاك ديال الوقود هنا غيكون عندنا واحد الخليط كيفاش داير بوفر، واحد الخليط فقير. علاش؟ لان نسبه الهواء كثيره مقارنه مع نسبه ليسونس. اذا الغوندمون ديال الطوموبيل كيكون قليل، وفي هذه الحاله ثاني عندنا 1 على 4.5. نسبه الوقود عاديه واحد، ولكن الهواء اللي قليل، ربما الفلتر مكولماطي مخنوق، الفلتر الصفايه ديال الهواء مخنوق ما كيدخلش لنا الهواء بزاف. فهمتي؟ فهنا في هذه الحاله الاولى والحاله الثانيه لو غوندمون ديال الموتور في الفونكسيونمون ديالو ما كيكونش هو هذاك. اذا الخليط المثالي او الجرعه المثاليه للديماج ديال الموتور هي 1 على 14.8. بطبيعه الحال كنتكلموا على الوقود ديال ليسونس، الموتور ايسونس. La richesse est le rapport entre le dosage réel et le dosage idéal. Pour ce dosage idéal, la richesse est donc égale à 1. Lorsque le mélange contient davantage de carburant, la richesse augmente, le mélange est riche. Lorsque le mélange contient moins de carburant, la richesse diminue, le mélange est pauvre. Le lambda est l'inverse de la richesse. Pour le dosage idéal, le lambda est aussi égal à 1. Le lambda évolue à l'inverse de la richesse. هذا هو المصطلح اللي كنهضروا عليه فيزيائيا، كنقولوا لا ريشيس. اشنا هي؟ الثراء ديال الخليط ديال الميلونج. واش هذا الميلونج مثالي؟ في الحاله الاولى كنشوفوا هذا السيلندر، هذا بحال راسم لنا السيلندر، والفوق لا فلام اشتعال الاحتراق ديال داك الخليط. اشنا هو الخليط؟ الهواء مع ليسونس. الجانب اللي بالاحمر اللي مكتوب فيه واحد هو الهواء او هو الوقود، هو ليسونس باردون، واللي بالازرق 14.8 هو الهواء. اذا هذا الخليط في السيلندر متوازن بواحد الكميه منطقيه. اذا هنايا عندنا لا ريشيس ايكالا 1، ثراء يساوي 1. ياك غنشوفوا الصوره اللي على اليسار. هنايا كنشوفوا السيلندر اش فيه ديما اللون الاحمر هو الطاقه، واللون الازرق هو الهواء. اذا عندنا هنايا بالنسبه للكاربيرون 1 هو اللي بالاحمر، ولكن الهواء غالب في السيلندر على الليسونس. اذا 22 بدل ما يكون 14.8 22. اذا هنا كنقولوا ميلونج بوفر، الخليط فقير. علاش؟ حيت نسبه الهواء غالبه على الليسونس. الصوره اللي على اليمين كنشوفوا هنا الوقود 1 ولكن الهواء قليل، يلاه 4.5 هو اللون الازرق. اذا السيلندر شنو اللي طاغي عليه؟ نسبه الوقود كبر من النسبه ديال الهواء. اذا هنا كيتسمى الميلونج بوفر او ريش باردون، يعني الميلونج الثري، يعني ليسونس غالب على الليسونس. في هذه الحاله الاولى والاخرى الموتور ما كيخدمش مزيان.
وعندنا واحد المصطلح اللي كيتسمى لومدا. لومدا هي ايكغيك، هاد ايكغيك مقلوبه اللي هي كتمثل لنا النسبه ديال الهواء. اذا لا ريشيس الوقود ملي كيساوينا واحد، لا ريشيس اللومدا كتساوي واحد. العكس ملي كتكون هنا ليسونس قليل، اذا لا ريشيس هابطه ليسونس قليل، وهنا لومدا بالازرق كبيره، لومدا راه كرواسون طالعه. هنا الصوره الثالثه العكس، عندنا لا ريشيس طالعه كرواسونت يعني نسبه كبيره بالاحمر، ولكن الهواء قليل عندنا نسبه قليله. Parmi tous les dosages possibles, seule une plage de dosage est utilisée selon les phases de fonctionnement. Le dosage de rendement correspond à un mélange pauvre de 1 pour 18. Le léger excès d'air permet de brûler l'intégralité de l'essence afin d'obtenir le rendement maximum. Ce dosage économique est utilisé pour les régimes moyens. Le dosage de puissance correspond à un mélange riche de 1 pour 12. La richesse du mélange assure une combustion rapide et donc un couple moteur plus important. Ce dosage est utilisé lors des demandes de puissance. Des stratégies d'enrichissement sont également adoptées dans les situations suivantes. Fonctionnement au ralenti afin de compenser le mauvais remplissage du moteur. Démarrage à froid afin de compenser la condensation de l'essence du mélange. الوقت اللي تكلمنا على الخريطه المثالي باش ديماري الطوموبيله هي 1/14.8 في الموتور ديال ليسونس. السؤال اللي كيطرح الطوموبيله ملي كتكسيري شحال كتخدم؟ هنا كيجاوبونا كيقول لك بانه هذه النسبه زيد الماء زيد الدقيق كما كنقولوا في المثل الشعبي ديالنا. اذا هذا الدوزاج كيتزاد كيولي عندنا 1 ملغ كيوصل حتى ل 18 ملغ بالنسبه للهواء. امتى كتستعمل هذه النسبه او المحرك يستهلك هذه النسبه؟ ف موين شارج يعني السرعه متوسطه، غادي بواحد السرعه ما يمكنش تفوت مثلا 100 كيلومتر مثلا. وعندنا نسبه ثاني 1/12 يعني نسبه الهواء اللي لاحظتوا هبطات من 14.8 ولات يلاه 12 ولا ليسونس بزاف. امتى كتسمى هذه؟ في لا كوندويت اللي كتكون سبور اللي فيها سرعه كبيره هنايا. والحاله الثانيه الموتور ملي يلاه كيديماري كالكولاتور باش يربح الوقت وما ياخذش مده طويله باش يسخن الموتور. اش كيدير؟ الكالكولاتور كيتحكم في لي زانجيكتور ياك وكيشوف على بناء على درجه الحراره ديال المحرك واش بارد يعني في الغالونتي. اش كيدير باش يربحوا الوقت؟ كيزيد لينا في لانجيكسيون ياك باش يلاه في ساعه الموتور يسخن لينا. اذا هادو هما الحالات اللي كيوقع فيهم هذا الميلونج غيش، والحالات اللي او ماشي غيش وانما نسبه الهواء كتكون قليله. فالفورت شارج يعني بلان اكسيلاسيون في الموتور ملي كيكون بارد. وفي الايديال 1/14.8 في الغالونتي الطوموبيله مديماريه في لارانتي يعني الطوموبيله ما محركاش، كاين فرانمان او بوامور امور. وعندنا هنايا ملي كديماري وغادي في سرعه متوسطه صغيره متوسطه. هادو هما المراحل اللي كيوقعوا.